اهلا بكم اعزائي المشاهدين. معانا مكنه لحام. هنغير لها البلاجات الاتنين. نحاول نغيرهم من البلاجات اللي هي المدوره، مش رباط شبه كده، والمقاومه بتاعتها مش بتعلي ولا بتوطي. نحاول برضه نغير المقاومه بتاعتها، نشوفها كام كيلو واجيب واحده شبهها بتعلي على الامبير الديجيتال عداد الديجيتال. هنحاول نشوفها يعني، ونحاول نعملها. ده طبعا السوكت خاص بالارجون، الغاز الارجون، وده اللي هو الغاز نفسه. يعني ده اللي هو السويتش اللي بيفتح ويقفل. طبعا دي المكنه دي بتدخل لوحدها وبتخرج لوحدها. بتخرج اللحام خالص وبتدخله تاني اللحام. فدي حاجه كويسه. دي الماركه بتاعتها. انا هغير البلاجات دي ونحط بلاجات تانية. دي المكنه من جوه، حاول نفكها، حاول نفك الباور ونشيل الكارته بره عشان نوصل للبلاجات. نحاول ان احنا نشيل كابلات الباور او المفتاح بتاعها بحيث تطلع الكارت دي بره كلها. صورنا. طبعا هحاول تضيفها كده على المشي بالبلور بحيث ان هي تنضف معايا، وارجع لكم تاني. طبعا عدلنا المكنه من البلاجات اللي هي العاديه اللي شبه دي. طبعا كل شويه الصناعي بيربط المسمار، يفك المسمار فبيتخانق منها، فجبت له البلاجات العاديه اللي هي دي اهي، بلاجتين. تمام. ويعني كده افضل بالنسبه للشغل يعني. كمان ابص على المقاومه، لو ممكن نغيرها، اغيرها بالمره وارجع لكم تاني. ده طبعا بحاول ان انا ابور الكابلات مكانها كويس اهو، زي ما انتم شايفين كده. تربطها كويس جدا عشان طبعا ما تهربش معاك اهو. زي ما انتوا كده انا عملت دي البلاجات، رجعت مفتاح الكارتة مكانها اهو. نجربها لكم بقى دلوقتي وتشوفوا الدنيا فيها ايه. طبعا كنتوا شايفين الامبير 130، الامبير بتظبط هو بقى 200. كان اعلى حاجه 130. طبعا ظبطت المقاومه، ده 200 امبير اهمت. طبعا عارفين ان فيه اللي هو الارجون والكهرباء. تمام. وده السكين بتوع السولنايد بتوع الغاز الارجون اهو. السكين دول طبعا بتوع التورش، طبعا اللي فاهم بتوع التورش. كده فاتح سكه غاز، كده قافل سكه غاز، كده فاتح سكه غاز، كده قافل سكه غاز. تمام. كده ركبنا بلاجتين، الخارج بتاعنا مظبوط. الامبير بتاعنا اتظبط، كان واطي طبعا. بس كده، وان شاء الله باذن الله يا رب الفيديو ينال اعجابكم، تكونوا استفدتوا منه اهم حاجه. ونلتقي في فيديو جديد ان شاء الله على خير. مع السلامه.